اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما.
اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى واشف كل مريض يا رب شفاء لا يغادر سقما.